تخيل معايا كده ان انت عندك فكره مشروع جامده جدا ونفذتها وعملت المنتج او الخدمه بتاعتك في احسن صوره، ولكن ما تنجحش زي ما انت متخيل. المشكله هنا مش بتكون في المنتج او الخدمه اللي انت بتقدمها، بالعكس احنا اتفقنا ان انت بتقدمهم في احسن صوره، ولكن المشكله ممكن تتمثل في ان الناس او السوق اللي انت بتقدم فيه المنتج بتاعك مش بيتناسب معاه اللي انت بتقدمه. وللاسف دي مشكله بيقع فيها معظم رواد الاعمال واصحاب المشاريع، وهي فكره ان قبل عمليه التنفيذ واثناء دراسه الجدوى بيغفلوا او ما بيهتموش قوي بالدراسه السوقيه للمكان اللي هينفذوا فيه المشروع بتاعهم. وعلشان كده في الفيديو ده هنعرف يعني ايه دراسه جدوى، وايه هي الدراسه السوقيه، وايه فايدتهم على البيزنس او المشروع بتاعك. روح هات مشروبك الشخصي علشان نبدا في موضوع النهارده. اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. انا سمير حنفي، وانت دلوقتي بتتفرج على سلسله كلام في البيزنس، وتقدر كمان تشوف فيديوهات كتير ليها علاقه بتنميه وتطوير الذات في القناه هنا. في الحقيقه دراسه الجدوى من الحاجات المهمه جدا، واللي بتساعدني في تقييم فكره المشروع او العمل اللي انا هقوم بيه قبل عمليه التنفيذ. ويمكن النتائج اللي انا بحصل عليها من دراسه الجدوى بتكون قريبه شويه من النتائج اللي انا هحصل عليها لو عملت سوات اناليسيز او التحليل البيئي، وده علشان الاثنين يعتبروا ادوات تقييم. ولكن لازم تكون واخد بالك من حاجه مهمه جدا، وهي ان الاثنين يعتبروا ادوات تقييم، ولكن كل اداه من الادوات دي بتستخدم لهدف مختلف. بمعنى ان تحليل سوات او التحليل البيئي دي اداه انا بستخدمها بعد عمليه التنفيذ او اثناء سير العمل، علشان اقدر ان انا اقيم القدره الحاليه للمؤسسه او الشركه او المشروع بتاعي من خلال معرفتي لحاجات مهمه جدا زي نقاط القوه ونقاط الضعف والفرص والتهديدات، علشان اقدر فيما بعد استخدم الحاجات دي في صياغه او تعديل الخطه او الاستراتيجيه بتاعه المؤسسه او المشروع بتاعي. انما دراسه الجدوى دي حاجه مختلفه، بتستخدم قبل عمليه التنفيذ، وزي ما قلنا بتساعدني على تقييم فكره المشروع او العمل اللي انا هقوم بيه. انا عارف ان ممكن اكون اتكلمت كتير عن التحليل البيئي، ولكن بصراحه هي من الادوات المهمه والمفيده جدا جدا للمشاريع او المؤسسات بشكل عام باختلاف احجامها، وعلشان كده ممكن افكر ان انا اعمل لها فيديو تفصيلي. نرجع بقى لدراسه الجدوى بتاعتنا، وخلينا نقول بالبلدي كده انها بتعرفنا الطريق تجاه نجاح المشروع او العمل اللي احنا هنقوم بيه من خلال دراستنا ومعرفتنا لحاجات اساسيه ومهمه جدا. واول الحاجات دي هي الدراسه الفنيه، ودي مرتبطه بالمنتج او الخدمه اللي انا هقدمها. هقدر ان انا احدد كل الموارد اللازمه لعمليه التنفيذ، هقدر ان انا احدد الادوات والاجهزه وكمان العماله المطلوبه، هقدر ان انا احدد كل الحاجات المرتبطه بالجوانب الفنيه لانتاج المنتج او الخدمه الخاصه بيا. هقدر ان انا احدد كل الحاجات المرتبطه بالجوانب الفنيه لانتاج المنتج والخدمه الخاصه بيا. تاني حاجه اعملها في دراسه الجدوى وهي الدراسه الماليه، ودي معناها باختصار ان اي فلوس هتكون خارجه او داخله للمشروع بتاعي لازم اكون عارفها كويس جدا، من اول راس المال اللي هنفذ بيه المشروع، مرورا بالتمويل اللي هحتاجه بعد ما انفذ المشروع بتاعي، وحتى الايرادات المتوقع ان انا اعملها في بدايه مشروعي، لحد ما يكون عندي تصور كامل لجميع الموارد الماليه زي ما قلنا اللي داخله واللي خارجه من المشروع بتاعي. تالت حاجه اعملها في دراسه الجدوى هي الدراسه القانونيه، ومن اسمها كده بحدد او بتاكد من التصاريح او التراخيص الخاصه بانشاء المصنع او الشركه او المشروع بتاعي. ومش شرط الجانب القانوني يرتبط بالمصنع او الشركه او بمشروع حجمه كبير، عامه ممكن يرتبط بمشروع صغير مثلا مطعم او مكتبه، ايا كان حجم المشروع ايه هتلاقي ليه الجانب القانوني اللي المفروض تتاكد ان انت مخلصه قبل ما تبدا في عمليه التنفيذ. رابعا بقى واللي تعتبر اهم خطوه واللي بتساهم بشكل كبير في فرص نجاح المشروع بتاعي، وهي الدراسه السوقيه. والدراسه دي هدفها تحليل السوق المستهدف وتقييمه من جميع الجوانب، علشان اقدر في الاخر ان انا اخد قرارات ليها علاقه بالمنتج او المشروع بتاعي باللي يخدم على المتطلبات او الاحتياجات في السوق او العملاء المستهدفين بتوعي. مبدئيا كده الدراسه السوقيه بتنقسم لجزئين اساسيين. الجزء الاول وده خاص بالعملاء المستهدفين بتوعي اللي هم الناس اللي انا بقدم لهم المنتجات او الخدمات بتاعتي، والجزء الثاني خاص بالمنافسين او الناس اللي هم بيقدموا نفس المنتجات اللي انا بقدمها، او مش شرط نفس المنتجات اللي انا بقدمها، ممكن يكونوا بيقدموا منتجات مشابهه او منتجات ممكن تاثر على المنتجات اللي انا بقدمها، ودول بيكونوا موجودين في نفس المكان اللي انا بنشئ فيه المشروع بتاعي، او لو انا المشروع بتاعي اونلاين بيكونوا بيقدموا المنتجات بتاعتهم لنفس العملاء اللي انا بقدم لهم المنتجات بتاعتي. طب ايه بقى اللي انا بعمله سواء كان للعملاء بتوعي اللي هم الناس اللي انا بقدم لهم المنتجات او الخدمات بتاعتي، او للمنافسين اللي هم بيقدموا نفس المنتجات اللي انا بقدمها؟ اولا بالنسبه للعملاء المستهدفين ما ينفعش تقول لي ان انا هفتح المشروع في المكان الفلاني وهنتج بقى المنتجات بتاعتي واي حد هيقول لي على المنتج هبيعه له وخلاص. لا، الكلام ده عشوائي وما ينفعش. لازم تكون عارف كويس جدا الفئه المستهدفه بتاعتك، وتكون عارف هل هم افراد ولا ممكن يكونوا مثلا شركات او مؤسسات، ولو هم افراد هيكون ايه هي فئاتهم العمريه وايه هو مستواهم الاجتماعي او الاقتصادي. اعرف مستوى الدخل بتاعهم، مستوى التعليم، توجهاتهم الشرائيه، اعرف الناس دي بتشتري ايه وبقد ايه في الشهر. واخيرا اللي هو الجزء المهم في النقطه دي وهو تحليل الاحتياجات او الرغبات للناس دول. اعرف الناس دي هي محتاجه ايه بالظبط، هل هم مثلا بيهتموا بجوده المنتج على حساب السعر، ولا ممكن يهتموا بالسعر على حساب الجوده. طب ايه هي الطريقه المناسبه مع الناس دول علشان اقدر ان انا اقدم لهم المنتج بتاعي؟
هفهم كل احتياجات ورغبات العملاء بتوعي علشان اقدر ان انا اوفرها لهم من خلال المشروع بتاعي. تاني حاجه بعملها في دراسه الجدوى ودي مرتبطه بالمنافسين، لازم احدد المنافسين بتوعي كويس جدا. وزي ما قلنا المنافسين مش لازم يكونوا بيقدموا نفس المنتجات اللي انا بقدمها، في حاجه اسمها منافسين مباشرين ليا اللي هم الناس اللي بيقدموا نفس المنتجات اللي انا بقدمها، او منافسين بطريقه غير مباشره اللي هم الناس اللي بيقدموا منتجات مشابهه او منتجات ممكن تاثر على المنتجات اللي انا بقدمها. مثلا لو انا فاتح مطعم بيتزا، المنافس المباشر ليا هيكون مطعم البيتزا اللي موجود في نفس المكان اللي موجود فيه المشروع بتاعي. اما المنافس الغير مباشر ليا هيكون برضو مطعم ولكن بيقدم منتج تاني غير البيتزا، مثلا بيقدم مكرونه او ايا كان المنتج اللي هو بيقدمه. اذا تحديد المنافسين سواء كانوا مباشرين او غير مباشرين ليا حاجه مهمه جدا. وبعد ما بحددهم بعرف عنهم كل حاجه، بعرف نقاط القوه ونقاط الضعف عند كل واحد فيهم. هلاقي مثلا فلان عنده بيتميز بان السعر بتاعه كويس جدا، علان مثلا بيتميز ان الجوده بتاعه المنتج عاليه شويه، واحد ثالث هتلاقيه مثلا الجوده بتاعه المنتج كويسه والسعر بتاعه كويس جدا، ولكن الطريقه او الاسلوب اللي بيقدم بيها المنتج او الخدمه بتاعته مش احسن حاجه، وهكذا. وهعرف برضو الاساليب او الاستراتيجيات التسويقيه اللي بيستخدموها. هتقول لي هي انت عمال تقول لي اعرف كذا وكذا وكذا، انا ما عنديش مشكله ان انا اعرف كل الحاجات دي، بس مش عارف انا هعرفها ازاي. في اساليب كتير جدا ممكن من خلالها تعرف المعلومات دي واكتر كمان، ولكن الاهم ان المعلومات اللي انت تعرفها تكون صحيحه، بمعنى انك ما تجمعش معلومات غلط علشان ده هيأثر على خطه المشروع بتاعك وكمان على المنتج اللي انت هتقدمه. والادوات دي ممكن تكون عباره عن استبيانات او مقابلات شخصيه او من خلال ملاحظتك ومتابعتك للمنافسين بتوعك. ممكن برضو تستخدم ادوات تانية لجمع البيانات لو البيزنس بتاعك على نطاق كبير، زي مثلا ان انت هتعمل مصنع وهتستهدف او السوق بتاعك هيكون عباره عن مصر كلها، فبالتالي ممكن وقتها تلجأ لجهه تانية تحصل منها على المعلومات او البيانات زي مثلا الجهاز المركزي للتعبئه والاحصاء. وما ننساش برضو ان دراسه الجدوى كلها او الدراسه السوقيه ممكن تختلف باختلاف حجم المشروع بتاعك. وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده واللي عرفنا فيه اهميه دراسه الجدوى قبل ما انفذ المشروع بتاعي، وعرفنا برضو الفرق بينها وبين سوات اناليسيز او التحليل البيئي، وعرفنا برضو ان الاثنين يعتبروا ادوات تقييم ولكن بيختلفوا في الهدف اللي انا بستخدم علشانه كل اداه من الادوات دي. بمعنى ان دراسه الجدوى بتستخدم قبل عمليه التنفيذ بهدف تقييم فكره المشروع او العمل اللي انا هقوم بيه، انما تحليل سوات بستخدمه اثناء سير العمل علشان اقيم القدره الحاليه للعمل بتاعي بالطريقه اللي تساعدني على صياغه او تعديل استراتيجيه المؤسسه. وعرفنا برضو ان دراسه الجدوى بيتم فيها دراسه بعض الجوانب الاساسيه زي الجوانب الفنيه، واللي زي ما قلنا بدرس فيها جميع الجوانب الخاصه بانتاج المنتج او الخدمه بتاعتي، والجوانب الماليه اللي بحدد فيها جميع الموارد الماليه اللي داخله او خارجه من المشروع بتاعي. اما الجوانب القانونيه فهتاكد فيها اني مخلص التصاريح او التراخيص الخاصه بالمشروع. واخيرا وهو الجزء المهم والمتعلق بالدراسه السوقيه، وفي الجزء ده احنا قلنا اننا بنحاول نجمع معلومات كتير عن العملاء المستهدفين وعن المنافسين بتوعنا، وده علشان نحاول نقدم المنتجات او الخدمات بتاعتنا بالطريقه اللي تناسب العملاء المستهدفين وبرضه بالطريقه اللي تخلينا مميزين اكتر عن المنافسين. وقلنا ان في ادوات كتير ممكن استخدمها في جمع المعلومات زي الاستبيان او المقابله الشخصيه او الملاحظه. وعرفنا برضه حاجه مهمه جدا، ان الكلام كله اللي احنا قلناه النهارده بخصوص دراسه الجدوى او الدراسه السوقيه ممكن يختلف شويه باختلاف حجم المشروع بتاعك. وده كده كان فيديو النهارده. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشارك الفيديو ده مع اصحابك او قرايبك اللي مهتمين بالمشاريع او البيزنس، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.